فين ممكن نلقى supplier؟ الله يرحم الوالدين خويا طافا، ال supplier غادي تلقاه في المدينة اللي انت فيها. غادي تمشي للبلاصه اللي كيتباع فيها l'électronique عندكم في المدينة اللي كاين فيها انت، وغادي تسول: السلام عليكم. وعليكم السلام، خويا واش كتبيع ال IPTV؟ غايقول لك اه. قول لي اخويا واش كتبيع les panels؟ حيت ملي تقول ليه واش تتبيع les panels، كيعرفك راك بغيتي تجمل. نصيحه، الناس اللي باغيين يشريو les panels، ردوا بعدا اول المهم ردوا البال من واحد القضيه، هو ان هذاك السيد اللي غادي تشري من عنده راه بعض المرات ما تيكونش هو. ما بعدا قليل بعدا فين غطيح على مول ال serveur، قليل فاش غطيح على مول ال serveur. ولكن خصك ترد البال من واحد القضيه، حاول انك ملي تبغي تشري ديك ال panel، بعض المرات داك الجمال اللي كتشري من عنده اصلا تيكون هو مجمل من عند واحد، وهذاك الواحد مجمل من عند واحد، وعاد تقدر ذاك الواحد عاد مجمل من عند مول ال serveur. يعني باش توصل عند مول ال serveur تدوز من واحد ثلاثة الجماله، بعض المرات تقدر جوج، بعض المرات يكون جمال، بعض المرات تقدر تطيح في اربعه. شنو المشاكل اللي ممكن توقع لك في هذه المسالة هذه؟ المشاكل هي ال support، لانه بطبيعة الحال في هذا ال business، كما كنا قلنا مرارا وتكرارا، انه واحد ال business اللي كنديروا به des clients، وهذا ال client هذا يعني ماشي كنبيع ليه والله يعاوننا ويعاونك، يعني كنبيع ليه خاصني نعطيه support. شي قناة ما خداماش او لا عنده شي مشكل في ال serveur ديالو، ملي كيتواصل معايا خصني نحل ليه المشكل ونكون سريع التجاوب، باش العام الجاي يعني automatiquement ما يبقى واحد الشهير ونصيفط ليه نقول ليه اودي راه قرب انه يسالي الاشتراك ديالك، يعاود يجدد الاشتراك ديالو. وهكا تتولي كتدخل واحد ال passive income من عند هاد الناس هادو، يعني ما كتبقاش محتاج انك دير الاشهار ولا شي مجهود باش تجيب client. لا، انت عندك واحد ال client اللي ضربتي عليهم تماره واحد العام ولا عامين، so عندك واحد القاعدة ديال ال client، وعند داكشي اللي كيجيب الاشهار، وعند داكشي اللي كيجيب طرق اخرى. ملي كيكون ال support عيان، وشكون اللي كيسبب في هذا المشكل؟ هو هذه القضية كتجمل من عند واحد، وهذاك مجمل من عند هذاك، وهذاك مجمل من عند هذاك. ملي تيوقع مشكل ما كيكونش هناك سرعة في التدخل، يعني انت خصك تهضر مع هذاك، وهذاك خاصو يهضر مع هذاك، وهذاك خاصو يهضر مع هذاك، ويبقى انت تما. فهذه هي المسالة اللي ترد لها البال. اخي الكريم، ممكن تشرح لنا طريقه الدفع ب Orange؟ خويا، هذوك الناس اللي كيدفعوا ب Orange هذاك الشيء راه غير hacking. هذوك الناس اصلا تيحصلوا، يمكن انت غتشوفها في Netflix غتشوفها، هذوك راه ce sont غير des cracked accounts، شاريهم هو ب2 دراهم ولا 3 دراهم وتيعاود يبيعهم لعباد الله. وبطبيعة الحال داير هذا ال plan ديال Orange، Orange كيصيفط ليه ال recharge، كيشدها هو يعاود فيها البيع. Orange ما دايراش paiement، ما دايرش payment gateway. متفقين اخويا digital؟ خويا انا عندي IPTV وبقيت حاصله عندي، ما عرفتش فين نبيع، ما كتقبلش ليا في ال marketplace. لا اختي هنا، ما كنبيعوش في ال marketplace ال IPTV. ثاني حاجه، ما كنبيعوش مع المغاربة اختي هنا. ملي كتسمعي ال IPTV، حنا كنبيعو مع الاجانب، كنبيعوش مع المغاربه. بطبيعة الحال كنديروا الاشهار عن طريق جوجل. كنت واحد الوقت تنقول فيسبوك، ولكن كما قلت لكم ديك المرة انه انطلاقا من les suivis اللي كندوز مع عباد الله، it's hard to start a business on Facebook. business IPTV في الفيسبوك صعيب، ولكن في جوجل سهل وسهل بزاف. لهذا انا كنعاود انطلاقا من التجربة ديالي مع الدراري، لونسيو في جوجل، لان جوجل vraiment راه الناس راه سيمانه كتبدا تتدخل. كاين اللي في يومين 3 ايام، تنهضر معكم بصح، يومين 3 ايام تيدير جوج مبيعات، ثلاثه، اربعه، وتيبقى غادي تي optimiser. اختي انا يمكن انت سمعتي ال IPTV، مشيتي انت استهدفتي ال marché الخطا. ما ديريش في ال marketplace وماشي مع المغاربه. فين نقدر نشري ال IPTV وفين نلقى باش نعاود نبيعو؟ خويا، ال IPTV كيفاش كنبيعوه؟ كنديرو site web خاصو يكون في WordPress، ماشي Shopify، ماشي في WordPress، وكتبيع عن طريق الاشهار في Google AdWords. منين كتشري؟ كتشري من local supplier، اي الناس اللي كيبيعوا ال IPT، يعني المحلات التجارية اللي كيبيعوا ال IPTV عندكم في المدينة ديالكم. كتمشي عنده كتبيعوا التلفازات وال parabole هذا. السلام عليكم. وعليكم السلام، خويا واش كتبيعوا ال IPTV؟ هي خويا كنبيعوها. خويا واش انت تتبيع les panels؟ هي خويا كنبيع les panels. وقضي مع الغرض.